يا حبيبي مرشدي ماهر ناصر مرحبا يا حبيبي مرشدي ماهر ناصر مرحبا أنت لي ما هو مرجع أنت لي الهدى أنت لي ما هو مرجع أنت لي الهدى أصبر عيد الكرم في كل أجيال يا حبيبي مرشدي ماهر ناصر مرحبا يا حبيبي مرشدي ماهر ناصر مرحبا في أرجي مرشدي وشلمي في أرجي مرشدي وشلمي نحن سنتي كامل كامل على الصغير نحن سنتي كامل كامل على الصغير يا حبيبي مرشدي ماهر ناصر مرحبا يا حبيبي مرشدي ماهر ناصر مرحبا أنت لي ما هو مرجع أنت لي الهدى أنت لي ما هو مرجع أنت لي الهدى يكتب لنا صحبتي ما أولي الفن